انتاج اذا نبات الشمندر السكري betterave، ما يسمى betterave، في بلديه حاسي الفحل بولاية منيعه. ان شاء الله ندخل في مرحلة تاع انتاج سكر 100% جزائري.